السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى الله تكونوا على خير وبخير. المهم البنات، غادي نشارك معكم اليوم، نشارك معكم البنات les كيشك مالحين. كما شفتوا راه التليفون كيخوى ليا من ال chargeur. كنلصق هاد سميتو، هاد ال triple اللي كنلصقوا فيه بزاف ديال البرايز وكنخدمو. عندي البنات تما كيف ما شفتوا 500 غرام ديال الدقيق، غادي نحك هاد رابعه ديال الزبدة المارغرين، درت شوية ديال معلقه ديال الثومه بودره. الا كنتو غديروه الحلو ما غديريش الثومه والملحه. غادي نحك هاد الزبدة البنات كيف ما شفتوا. كما كتعرفوا دابا البرد، راه الزبدة شوية كتعدى في الخدمة ديالها، لهذا غادي نحكها ونبسها مزيان، ندخلها مزيان في الدقيق مزيان. عاد ندوز ندير واحد البيضة ونخلط اللي باقي، نخلط اللي بقى. خاصني الماء، غادي نزيد نخلط بالماء. كيف ما شفتوا كنحاول ندخل ديك الدقيق مزيان في ديك الزبده. ملي كيكون الصهد كتكون الزبدة صراحة كتساعد. دابا شوية البرد، الزبدة كتكون قاصحه، وخاصة الزبدة ديال المارغرين كتكون قاصحه، ماشي بحال الزبدة الحيوانية كتكون فتية. المهم كيف ما شفت درت واحد جوج بيضات وغادي نزيد نكمل بالماء. غادي نجمع هاد العجينه. العجينة البنات ما كتدلكش باطراف الاصابع، غير كنجمعها هكا غير بصبعاني. غادي نجمعها حتى غير تجمع ليا العجينه، ما غادي ندلكها ما حتى شي حاجة، غتجمع. غادي نديرها في واحد البلاستيكه ونديرها في الثلاجة واحد نص ساعة المكانة ترتاح، وندوز باش نخدمها. بالنسبة لهاد les quiches مثلا نعمرهم انا من البلاصه، ما غاديش زعما نخليهم عاد من بعد، غادي نديرهم يطيبوا ونص طياب وغادي نجبدهم نعمرهم. المهم ها نتوما معايا كيف ما شفتوا العجينة راه غير جمعتها البنات صافي. غادي نديرها في واحد البلاستيكه وغادي نديرها في الثلاجة ترتاح شوية. بالنسبة للحشوه ما شاركتهاش معاكم. صافي درتهم في المولات ديالهم، ثقبتهم. كندير الحمص، الا كان ما عنديش صراحة متوفر الحمص، لهذا غادي ندير لهم غير البصاره. الحشوه ديالهم البنات كما قلت لكم، درت البصله، درت الفلافل، درت واحد الخزويه محكوكه طويلة، وديك صدر الدجاج ديك الرومي والزيتون. La pâte اللي كندير ليهم، درت جوج ديال دانون مسوس. المهم كيف ما شفتوا العجينة ديالهم كتساعد البنات بزاف، ما كتعذبكش في الطليق. بغيتي تلقيها وفوق تحطي المولات ديالهم وتقطعي من الفوق، كدوزي الدلاك ديري. بغيتي تقطعي بالمرشم، صراحة ديك القضية ديال نديرهم وتقطع ليهم العجينة كتجي صغيرة، لهذا كنقطع بهذا ال moule هذا، بهاد ديال الحريشات الصغار، كنقطع بهذا ال moule هذا. كيجيني معاهم قياس البنات، ما كنحتاج لا نقص لا حتى شي حاجة. الا كانت شي حاجة هكا بسيطة من الفوق كنحيدها بالموس وصافي، هادشي اللي كاين. المهم من الاحسن البنات فاش ديروهم هكا في المولات ديالهم دخلوهم واحد نص ساعة للمجمد. انا ما كانش عندي الوقت ما دخلتهمش الصراحة. كما شفتوا صافي كنقدم هكا، ولا كان شي حاجة بسيطة هكا من الفوق كنزولها بالموس كما شفتوا وصافي. هادشي اللي كاين البنات، راه كيجيو مقرمشين وهشاش وكيجيو ناجحين البنات 100%. بالنسبة لهادو المالحين والحلوين كندير لهم بحال عجينه الصابلي. انا كندير الزبدة ونضيف عليها البيض السكر سنيده، ونبقى كندخل الدقيق شوية بشوية، عاود كيجيو فتيين وكيجيو عاطي فيهم واحد المذاق بحال اللي كتعجبني عجينه الصابلي نيشان. المهم بالنسبة لهاد العجينة كتبقى راه ما كندلكهاش البنات، كنجمعها في واحد البلاستيكه كنخليها ترتاح، عاود كندوز نطلقها. وصافي كما قلت لكم البنات، سميتو تخليهم يرتاحوا واحد نص ساعة في الفريغو. في الطياب راه ما كيتقلش الحجم ديالهم، كيبقاو كيف ما كيكونوا صافي. المهم هاد العملية هادي راه كتجي زوينة ملي كتحيديها هكا بالموس، راه ما كتاخذلكش شي وقت اللي هو زعما دغيا دغيا في البلاصة كتسربي. المهم هادشي اللي كاين البنات. هنا راني مصوبه القراشل، كنت عجنه القراشل وجاي واحد ولد جارتي كيطيح ليا داك البانيو يا البنات من فوق واحد التشليه حاطاه وهرسو ليا، عز عليا والله العظيم الا عز عليا. ايوا الحمد لله اللي ما ضاعوش القراشل، القراشل هما الاساس، ما البانيو ما عندنا ما نديرو يخلفوا الله تهرس ان شاء الله يهني. دابا كيف ما شفتوا كنقطعهم هكا وكنحط في الطاوات على ما كاين نقطع واحد 3 ديال الطباصل ولا 4، وكندور عاد كنقرص عليهم على ما كيترخاو شي شوية. كما كتعرفوا الفرص راه كيعذب شوية في التكراس ديالو، ضروري خصك تخليه يرتاح، ضروري خصك تخليه يرتاح باش عاد كدوزي تكرسي هادو القراشل البلديين البنات بالزرارع. المهم كيف ما شفتوا صافي راه كندوز هكا كنقرص عليهم واحد شوية، كندهن يدي بواحد شوية الزيت وكنقرص عليهم هكا شوية وصافي. ما تقرصوش عليهم بزاف وما تخليهمش غلاض عاوتاني، المهم شوية وصافي. صافي غادي نخليهم يخمروا وغادي ندوز ندهنهم بالبيض. les quiches ديالنا البنات كيف ما شفتوا راه طابت اللاطه الاولى، ودابا راه كاينه اللاطه الثانية في الفران. اللاطه الاولى غادي نحيدها من المولات وغادي نكمل الباقي ديال العجينة اللي مازال لي، وعاد غادي ندوز باش نعمرهم بالحشوه ديالهم. كما شفتوا قلت لكم ما شاركتش معكم الحشوه لان ما زعما فايته مشاركاها وما عنديش بحال دابا الوقت، كما قلت لكم كنت خدامه زعما هنا وهنا، ما يمكنليش نصور كلشي. ومع الكوزينة كانت عندي عامرة القراش بزاف كنت دايرة وكلشي، كانت عندي الدنيا عامرة، ما كانش كيمكن لي نصور بحال دابا كلشي في مرة. بالنسبة للحشوه ديالهم كما قلت لكم درت فيهم الفلافل حمراء وخضراء و واحد خزويه هكا حكيتها، والزيتون مقطع، واحد جوج بصلات شحرتهم مزيان، وستر ديال la dinde وصافي. هادشي اللي كاين. كما شفتوا درت غندير هنا واحد جوج دانون مسوس، مشيت نحيد بها هادي ساعة ما ساعدتنيش كاع، ما بغاتش تزول لي، غادي نمشي نجيب معلقه. المهم البنات شكرا لكم بزاف بزاف، وكنتمنى من الله ديروا ديك like ما تنساوهاش، الله يجازيكم بخير. ديروا ديك like باش اليوتيوب يرفع الفيديو، راه الفيديوهات والو البنات المشاهدة، وما عرفتش كديروا الابونيات وعاود كترجعوا تحيدوهم، ما عرفتش شنو هو السبب. المهم كنتمنى من الله اللي كتحيد ال abonné تخلي واحد التعليق بانها باش صافي حتى انا صافي ما بقاش m'abonné عندها، لان انا اي واحد راه كيتابونا كنرد له ال abonné ديالو، والله شاهد عليا. ايوا المهم كل واحد على خاطرو، اللي بغى يتابونا مرحبا والف مرحبا، واللي ما بغاش على خاطرو. المهم انا كنشكر خوتي وخواتاتي اللي معايا، الله يجازيكم بخير، شكرا لكم بزاف. غادي نزيد واحد 4 ديال البيضات كيف ما شفتوا، لان الكمية عندي شوية كبيرة. غندير واحد المعلقة صغيرة، راس المعلقة صغيرة ديال بزار مليحة، وغادي نحاول نطرد داكشي مزيان مزيان حتى يتخلط البيض مع دانون، ونضيف عليهم شوية ديال الفرماج محكوك. صافي البنات، وكنديرهم من الفوق، راه كيجي البنات مزيون بزاف والله العظيم، كيجي ما تشبعوش منه. هذا واحد البيضة كنت كندهن منها واحد هذوك القراشل، وداكشي اللي بقى منها زدت خويته حتى هو مع ديك البيض، يعني حتى شي حاجة ما تضيع صراحة وما ترماش. كما كتعرفوا البيض راه غالي اخوتي دابا، وكلشي راه غالي والله العظيم الا كلشي ولا غالي دابا، حتى شي حاجة ما بقات رخيصة، ولينا الله يستر اللي مشينا ناخذوها كلشي ولا زايد تقريبا النص بالنص ولا الزيادة. لا اله الا الله. البيض دابا صافي تفيكسا في 30 ريال، ما بقاش كيهبط من 30 بصفة نهائية. كان شحال هادي شوية 18 19 17، دابا 30 ما بقاش كيحيد منها. كيف ما شفتوا الفرماج راني جبت البنات من الفريغو عندي جامد، غادي نحاول نفرسها هكا شي شوية. انا ال paquet كنجيبها وكنديرها في ال hachoir وكنطحنها، غادي نحاول بحال دابا كنفرت شي شوية منه. المهم القياس اللي انا باغية وصافي، هادشي اللي كاين. المهم كيف ما شفتوا غادي ندير داكشي اللي كان عندي تما كامل غادي نديرو، وغادي نعاود نطرب هكا بالطراب حتى نخلط داكشي مزيان صافي، وغادي نحطو على جنب وغادي نبدا نعمر les quiches ديالنا. وهادشي اللي كاين البنات، كنشكركم بزاف على التعاليق الزوينة ديالكم وعلى الدعوات الزوينين ديالكم، الله يجعلهم في ميزان حسناتكم ولا لا يخطيكم. كيف ما شفتوا البنات صافي راني كنعمرتهم، الحشوه راه جات بنينه بنينه البنات والله العظيم جات بنينه، جات غزاله صافي. وغنضيف لهم من الفوق هاد الفرماج وهاد الدانون مسوس والبيض، وغادي ندخل الطاوات ديالي للفران. وهادشي اللي كاين البنات. هذه البيتزا حتى هي كطيب في الفران، راه كيطيبوا بجوج بيهم في الفران، لان الفران عندي كبير كنطيب على فيه 3 العافيات، كل حاجة فين كطيب. هانتوما هو بعد ما طاب البنات، وواحد التبصيل ديالو شي الصو حتى هو راه هو طاب هانتوما كما شفتوا. ايوا المهم اختكم راه خايده. كما شفتوا داك الطباصل بزاف، لان كنت كنطيب فيهم القراشل. ها هو les quiches ديالنا البنات والله الا جا غزال، جا كيحمق. المهم هادشي اللي كاين، شكرا لكم بزاف وبسلامه عليكم وحتى الفيديو الجاي.